سلام كمي صنحو كبرات تخطاتلت نلوم حاموس 16 مازيا 2026 زتدالو حدش زيناتات حيزلكم قريب اللخو مكتتالكم يعدم فلما كندبتاتو إرترا مسكاتارن قبصن زكايدوتو فوليزة زملكتن قدام شر إثيوبيا أبي أحمد نحنا ودبن تزير رخيبنا إذا زوبا سلام يركبن كبل تمال زهابو تارير مجلس زملكتن منغست سراي السودان نناي برين وعلى زملكة زوصو مجلسن ترامب حجون أكاتع مجلسات يحب كم زلو كم استقلسن بزعبا وقع إيران إسرائيل أمريكان قرابتها قرار زلو حدش دمع بالتاتن زبلون كالي انزحبر زرزر زيناتات حيزنا لكم قريبنا لنا نچانلنا سابسكرايب بمقبار كسامو داتا ختكاتلونا بخبرة نعدمكم ترامب حجون أكاتع مجلسات يحب كم زلو تقاليسو كينات إيران كابز جمرات حيزو أكاتع مجلسات بمهاب كل لصنحنا أمريكا بريزيدنت دونالد ترامب مصابو حرمز نچاينا لي خفتلو خبل أما حبرا مرخب قصو صحيفو چاينا ناب إيران كسدد صنحت أسوار كتقارصو مخوانا أمريكاون نناي چاينا تقم ختبل نتناي نقد مصابو ختكفتو مخوانان ترامب كقلص انكالو ات مصابو نچاينا بزح كمزا قدسا وسيخو منت چاينان عالمن كبل نحوارو يخفتلو خبل أبتر السوشيال صحافة دونالد ترامب ناب چاينا مسبصحخو بريزيدنت جي شيبينغ حاقيفو كسعماني كبل بتوساخ مصحفو وانتحبيرو ناي أمريكا ناي فاينانس كفلت چاينا كاب إيران كتوسد صنحت نداد كقصل كام زي قباء كحبر مقناي ونزفلت كوينو ناي أمريكا تريجاري چاينا كاب إيران توسدو نداد كقوارس كسرح مخانو قالي صومن باروان يفلت ناي أمريكا بريزيدنت ترامب أبلعلي باباس ليو كسندو زقني نقفيتا حجوان كالسيلو كام زلو زحبرو من چتات ات بريزيدنت أبتر السوشيال بصحافو حاسير مجلسي باباس ليو منغستي إيران 43 نسوهات إيراناويان أبز حلفة أوارح كم زقتلا أي فلت انزولو قبل مصحفو تفليتو بريزيدنت ترامب أبصحفو منغستي إيران أبلعل هزبو زورودو قتلت نباباس نقروا قبل كم زد على قصيلون كم زمسل منغست نيكولار كفرة إيد كاات أمريكا مرأي أي كالم بالون تحبيرو الله أبلعلي إيران استفل على مجلسات كهب صنحة ترامب نناي إيران ودبات تعمل ماستسميدو مقنايو تتكس إيران ترامب زكايدو زلو نتفتات انتدا قصيلو مراقب بوشمت عرب عابيو كم اوان بوشمت عمان كيح بحرن كيح حلفا كتعقد كم تخيل اتنقيقا خمزلاون ينقار مصابو حرمز فلما بسراويت إيران دارقا مولو بمولو دحر معصاو أبز حلفة سلسته حيلتات أمريكا أبلعلي تهران زاغطن مفتار تمساسال سقمت كم زوسدو زذكر خوينو أمريكا توسدو زلا ناي عقل صبه سقمت حنفشفش كم مفتار حالفو زفريو كم زيبلوان ناي إيران وغناتي قلصو بخالي وغن أمانغو أمريكان إيران أب إسلام أباز جمرة زاتا كقصر كم زخيل أفنيا من سروس أقودا إيران إسماعيل باقا أي محبارو كنقارن كارلو أمريكا بوغانا اتزاتا كقصر كم زخوانا مقلاس أوني نقار بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب مس فوكس نيوس أبزكايدو قال معتدما ني إيران نيكولارو أسوار انتهيب كايا عالم كتفنجريا زبالة ترامب اتمس إيران زولو كوينات مستفتحة واقعتات ندادن غازن أزوي كوردي كبل كم تزاربا وانتا قاليسو واقعتات ساعاتون كقودل مخوانو بمتأمان زارب ترامب نت أب 2015 استقدتما سمع نيكولار إيران اتسقف اسمع كبل كخونون كالو اتسمع إيران نيكولارو أسوار نختم عبل زحجز مخوانو متقاسو وني نقار إيران أنصار إسرائيل أمريكا نابز جبر مخاتا كي تنبركا خزوصت بناي چاينا حاجز مخوانو زدقس ناي بريزيدنت أمريكا مجلسي چاينا ني إيران أسوار تهب كم زلا صبصابات كم زلو محبارون نابجي شيبينغ دبدابة مصحفون ناي ممحدار ترامب صبصابات يقالصو إذا خمزيلن كالو دونالد ترامب مس إيران زكايد كال أيزور زاتا أمو داتا ناي سومن ككايد كم زخال قاليصلو بخالي زينا دما بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب مرحة ليبانوسن إسرائيلن كزراربو كم زخوانا قاليصو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب مرحة ليبانوسن إسرائيلن صباح من الوات حاموس دحر 10 عامتات نفلما أوان زاتا خاكايد يوم كبل تزاريبو الله إذا خمزيلن كالو چاينا إيران نمصابو حرمز كتكفتو تلابو كم زلاتا قاليصو منيسرو صاقودا چاينا وانغيو إيرانو مزنو أباس أرغاتشي أمصابو حرمز من كساقس مراخب ناب نبرنا مملاس سعارتات كقبر أتحساسيبو كم زلو قاليصو وانغ دولاونتن دحنتن إيران أمصابو حرمز كخبر كحلون زقبا أكوان تخوانا بمسمر ما يبيلو ناي مقعز ناسنتن دحنتون كرغاغز يقبا إلو اتمصابو نمخفات ملؤ تقداسنت كم زلو حبيرو چاينا نتوخستو مبان نمعقابن داغماي زتن مجمار
ከም ትደግፉን ወሲኹ ገሊጹ بخالي زينا لعلوي أزاز سرايت باكستان ناب إيران كم زأتو تغاليصو لعلوي أزاز سرايت باكستان بزعبا سمع سلام أمريكان إيران مزتاي ناب رسا ختما تهران آتيو فيلد مارشال آسيم منير ملخت واشنطن ناب سب سلطان إيران كبصحن كال أيزور ذات سلام المسلات سعرتات كجبر تثبيتي جبرالو منستر وشتاو قدات تهاجرون مسؤوتا وعيزو كم زلو تغاليصو መንግስቲ ሰራዊት ሱዳን ናይ በርሊን ዋዕላ ከም ዝኾነ ነተገሊጹ ኣብ ጀርመን ዝተኻየደ ናይ ኩናት ሱዳን ዝምልከት ዋዕላ ነቲ ኣብ ካርቱም ዘሎ ኩነታትን ፖለቲካን ኣብ ግምት ዘእተወ ምዃኑ መንግስቲ ሰራዊት ሱዳን ገሊጹ ምዕራባውያን ሃገራት ከም መቐጸልታ ናይቲ ዓብላሊ ዕላማታቶምን ነቲ ዋዕላ ከም ዘካየድዎ እውን ዝሕብር ናይ ሰራዊት ሱዳን መንግስቲ ሱዳን ዘይብሉ ዋዕላ ብዝኾነ ተኣምር قبل كخاون كم زي كألون قاليس الله من سروت أب قدام زوج أو مجلسي من السودان كي تماخركا وي كي توادركا وي نكارتم كي عدمكا نتوى على مكياد منجست السودان وقعوا تكالاتون زقربوا ناي سلام إمامة شرال مبال مخانوون قاليسو اتناي سودان مجلسة هاجراتن زباون هاجراون تكالات تأكيبام زكايدو وزلو على زي حقون ميزان زقودلو كخاون مخانو كحبرن كارلو نمنجست السودان بسبب زخصاب جلاتات حقهم مسل كم زي بلانون اتمجلسي ينصر امونغو منجست سراي السودان الرئيس يفنزلو فللي كرداء زي كالنا معرابو على وسيت كلوا كم زي كونه زحبرو منجتات منجست السودان نحدا اشبارو جلا مس منجست السودان معاره مسرع فصوم زي قبل مخانو غاليصوم الله ኤርትራን ቀጠርን ዘተ ከም ዘካየዳ ተገሊጹ ኣመንጎ ኤርትራን ቀጠርን ኣብ ክልቲያው ምዕባለ ዘተኮረ ዘተ ከም ዝተካየደ ተገሊጹ بوغن إرترا أمباسادر إرترا بقطر علي إبراهيم محمد مسناي قطر منستر تمرت تراخبو زت يخوينو إرتريان تمهارو أب قطر كرخبو بزعبا زخلو عدلات تمرت أب تأقاطام كمزل علون تفليتو الله أبت أبدو هستخيد زت منستر القطر مس أمباسادر علي أبز قبرو حبارو مجلسة ناي إرترا دروت عدلات كمسنحوم دحر مجلس أبت صلات كسرح كمزخال حبيرام الله زخمزيلن كولا جبس أب قطرات إرترا صحايو منش حيل إلكتريك تهانس كم زخانة تجاليسو منيسر حيل إلكتريك جبس أب إيرتران بروجكتات حيل صحايو ساعتنا مدقاف تكنيكا وحاجزن كألتن كجبر قال كم زعاتو وتجاليسو منيسر أب كايرو مثل على لو خيرترا أب زجبرو زاتا جبس مس إيرترا أب عودة تحدث ساعات بفلايد ما أمام عبال صحايو ساعات بقرباك التحابر دلوت مخانا جاليسو قدام سر إثيوبيا أبي أحمد إثيوبيا ودبن تزير خيبا أزوزوبا سلام يركبن قبل تزاريبو قدام سر إثيوبيا أبي أحمد قال إكفالك على محتته تمال مشيت تزرقح خوينو ودبن إثيوبيا نايهلونا قدايو إثيوبيا أب عالم مبل عشري بز حزب زلوان بقليلو تزراريبكا ودب كركبلو زخال عدل النهالوا كاب تشاف مسوا كساب تشاف مقادشو 5000 كيلومتر بزح حبت أبزل وزوبا بتنقلن بشرحن إثيوبيا ودبل ومقبار أي كألم بمبال إثيوبيا ودبن تزير خيبا أزوزوبا سلام يركبني إلو ኢትዮጵያ የባህር በር ባለቤት ካልሆነች አታድግም ብቻ ሳይሆን ሰፈሩ አይለወጥም፣ ሰፈሩ ሰላም አያገኝም፣ የዓለም ንግድም ይስተጓጎላል። የዓለም ንግድ እንደ ኢትዮጵያ ባሉ አንከር ሀገሮች ቁጥጥር ስር መዋል የሚገባቸው ኤሪያስ እንደ ኢትዮጵያ ያሉ ትላልቅ አቅም ያላቸው ሀገራት ከጉዳዩ ርቀው ከሄዱ ትናንሽ ሀገራት ያንን ሰርጥ ያንን ወሽመጥ መጠበቅ ስለማይችሉ በእነሱም ጭምር በተቀረውም ዓለም አደጋ ያመጣልና ከረጅም ጊዜ አንፃር የኢትዮጵያ የባህር በር ጉዳይ አለ የማይባል ብዙ ልንጨቃጨቅበት የማይገባ በተቻለ መጠን በሰላም በንግግር በድርድር መሆን ያለበት ግን የግድ መሆን ያለበት ጉዳይ ኢትዮጵያ ከባህር በር ተነጥራ እስከ ወዲያኛው ትኖራለች ብሎ የሚያስብ የቅርብም ይሁን የሩቅ ሰው ካለ እሱ የዋህ ነው። እንደዚያ የሰርቫይቫል ኢሹን ኮምፕሮማይዝ አድርጎ ብልጽግና ማሰብ አይቻልም። መቼ የሚለውን ማሰብ ማስላት መምከር ይጠይቅ ይሆናል። ብዙ መሞከር ብዙ አማራጭ ማየት ይኖርብን ይሆናል ነውና የባህር በር ጉዳይ ለእያንዳንዱ ዜጋ ለኢትዮጵያን ብልጽግና ለሚያስቡ ዜጋም ላልሆኑ ሰዎች ለቀጠናው ሰላም ለሚያስቡ ለጋራ እድገት ለሚያስቡ ማንኛውም መልካም እሳቤ ላላቸው ሰዎች ሁሉ ኢምፖርታንትና አንገብጋቢ ጉዳይ መሆኑን መገንዘብ በእጅጉ አስፈላጊ ይመስለኛል።